آية قرآنية تشهد عليهم أيديهم وأرجلهم. على كل، ايش قال المولى؟ لما الانسان يصير عنده رهبة وخوف، لسانه يريد يكذب، يقول له لا تكذب، لسانه يقول له لا تكذب، بعد يكذب ما يكذب. هاي وين تقريها؟ هو بالحياة الدنيا بخروجه الشريف. بخروجه الشريف. هاي الايه تقول لك شيء. يقول يا بزين عمي انت، هو يختل يغسل ايده وينظفها من الوساخه، يقول لها يعني لما تشهدين علي؟ يقول له انطقني الله الذي قمت اكره الثوب الابيض، قمت اكره الثوب الابيض، كيف لفوك انت بيه، بس ادور المثل غيظك بيش ما كان اشتري، الدمع جيبي مذلة ما مرنك علي، والقلب مثلك حنين وما اتعبه وانت بيه، ما اتعبه وانت بيه، والمثل هذا يا وادم لايق سوالف علي. اشوف ان سمعنا وهو بالص.